أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. سبحان الله ما شاء الله. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. سبحان الله ما شاء الله. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. سبحان الله. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. سبحان الله. قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما
قل الله أكبر. قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه
وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. اللهم زد وزد اللهم زد وزد. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.